السلام عليكم. بقول لك يا عروس، جايب لك النهارده صفايه معالق الايكيا الاستانلس. بتيجي البودي بتاعها استانلس من الخارج، وبيجي معاها ضاغط للصابون السائل بالخزان بتاعها من جوه، وبيجي معاها صفايه للمعالق او لطقم التوزيع ممكن تحطيه هنا. والقطعه الستيل دي ممكن تصفي عليها صينيه او طبق او اي حاجه في المطبخ. بيجي البودي بتاعها كله استانلس. السعر نازل معانا بدلا من 199 جنيه نازله معانا 159 جنيه، والكميه محدوده، يا تلحق يا ما تلحقش. سلام.